بالتلفزيون قال مراحل تكوين الانسان، اولا طفل صغير، بعدين يكبر يصير مراهق، يصير شاب، تزيد. قال هذا جاي مسلت ان خمس مراحل الانسان يمر بيهن. اول مرحلة يمر بها الانسان هي مرحلة القرد. القرد شنو؟ قال يظل يقمز من شجرة لشجره، يحب ويتزوج وكذا هيك. قال هم منطقيه. قال له ثاني مرحله، قال له مرحلة المطي. مرحلة المطي شنو؟ قال له من يتزوج وهاي يظل يحمل علاليق وهاي. هاي صح. قال زين، المرحلة الثالثه، قال له مرحلة الكلب. نعم، لو شنو مرحلة الكلب؟ قال له قاعد بالطرمه ويصيح: طف الموتور، اشعل ذاك، هذا يا طلع، يا فتح الباب، طف القلوبات الزايده. قال له والله مقنع. قال له المرحلة الرابعه، قال له مرحلة الصونده، وين ما يجي كاظ الصونده ويرش. ايش بقت يا مرحلة؟ قال له مرحلة الخير والبركة. يا الله. قال له شنو مرحلة الخير والبركة؟ قال له مجلوط وقاعد بكرسي، يفوتون من يمه، قال العفو، ترى هذا هو الخير والبركة.